طيب احنا عرفنا يعني حاجات ومعلومات كتير عن الامتحان وازاي ندخله وايه هي الماتيريالز، وعرفنا المواقع وازاي نذاكر. طيب ايه هي بقى الطريقة اللي احنا هنعملها؟ يعني احنا هنحل من المواقع دي ازاي؟ شوف، انت اول حاجة هتشترك على موقع ال EMRCS، تمام؟ لمدة 4 شهور او لمدة 6 شهور زي ما انت عايز. ال EMRCS عليه 2000 سؤال، هتبتدي تحل ال EMRCS بطريقة سيستماتيك، يعني هتمسك شابتر باي شابتر، مادة بمادة، هتمسك اناتومي، هتمسك فيسيولوجي، هتمسك باثولوجي، هتفضل تحل فيها، تحل السؤال وتقرا الاجابه، تحل السؤال وتقرا الاجابه، هتفضل ماشي كده في ال 2000 سؤال كلهم لغايه ما تخلصهم. اهم حاجه بعد ما تحل السؤال تقرا الاجابه حتى لو هتكرر، تمام؟ يبقى ايه؟ حل السؤال وقرايه الاجابه بطريقه مستمره. سواء انت حليت السؤال صح سواء حليته غلط، تقرا الاجابه كل مره، تقرا الاجابه، تشوف السؤال بيتكلم في ايه، حليته صح حليته غلط، هتقرا الاجابه وهكذا، تفضل ماشي وهكذا. هتلاقي نفسك في اسئله بتتكرر فكرتها، وفي اجابات بتتكرر، وفي شروح بتتكرر. نصيحتي ان انت في كل مره اقرا الكلام ده واقرا الشرح ده هيخليك تقدر تممرايز الشروح دي والاكسبلانيشن دي بسرعه، تمام؟ وتقدر تستخدمها في حل اسئله بعد كده هتجيلك بعد ما تخلص يعني شابتر باي شابتر وماده بماده. هتبتدي بقى ايه، يعني لو تقدر تعمل لنفسك نوتس كده من من الاجابات والحاجات اللي انت حليتها وقريتها بطريقه منظمه على جنب كده، ده هيبقى طريقه كويسه هتساعدك في المراجعه قبل الامتحان. لو حبيت ان اشتراك الموقع يكون ممتد معاك لغاية يوم الامتحان، فبدل ما تشترك 4 شهور ممكن تشترك 6 شهور. الفرق ما بينهم تقريبا 10 جنيه استرليني. فهو لو حبيت ان انت تحتفظ بالموقع معاك لغاية يوم الامتحان، لو عشان ترجع مثلا تعمل عليه حل لبعض الاسئلة او تعمل ريفريشمنت وتذكر نفسك بالاسئله والاجابات وكده، ممكن ايه تشترك لمده 6 شهور. اما بقى موقع الباس تيست، فانت ممكن تشترك عليه بعد كده لمده 3 شهور ب 85 باوند. هتبتدي بقى تحل الاسئله على موقع الباس تيست. هتاخد الاسئله برضو نفس الكلام، شابتر باي شابتر، وبطريقه منظمه على قد ما تقدر، تخلص جزء على بعضه وتقرا الاسئله وتقرا الاجابات بتاعتها. هتحس ان انت بدات تفتكر حاجات وبدات تحل حاجات، وهتبتدي تلاقي مستواك بيعلى كل مره. وهو على فكره بيعمل لك زي تشارت كده بيبين لك يعني مستواك في الحل، هل انت نسبتك كام في الحل، يعني نسبة كويسة ولا ضعيفة، محتاج تحل الشابتر ده والتاني ولا بقيت بتجيب فيه نسبة كويسة. طب هو من حقه، هو انا مفروض اجيب كام علشان اعدي من الامتحان؟ بص يا سيدي، هو مفيش يعني كات اوف بوينت كده، يعني مفيش نقطة بتقول ان انت لو جبت فوقها يبقى انت كده ناجح 100%، مش منشور حاجه زي كده. لكن جرى العرف تقريبا ان اللي بيجيب اكتر من 70% غالبا بيعدي. ولازم تعدي في الورقه الاولى في بارت ايه، احنا قلنا ان فيها مادتين او فيها ورقتين، سوري. الورقه الاولى خلاص لازم تعدي فيها، لازم تبقى باس فيها، والورقه الثانيه لازم تبقى باس فيها، والمجموع الكلي في الورقتين تبقى ايه، باس. فانت لازم تعدي في كل ورقه، وغالبا ان انت تبقى يعني جايب اكتر من 70%. نرجع تاني لموقع الباس تيست. احنا قلنا بعد ما انت تخلص بقى الشابترز هتبتدي بقى ايه، هتلاقي اسئله مجمعه للامتحانات اللي فاتت. دي بقى يعني نصيحه قويه جدا، لازم تحلها ولازم تراجعها كويس. بعد كده بقى هتلاقي في حاجات تانية، يعني هتلاقي في حاجة اسمها شيت فوزية، وهتلاقي في ناس عاملة أسئلة امتحانات
متجمعة من السنين اللي فاتت. يعني في امتحانات يمكن من 2013 هتلاقيها موجودة، وموجودة على الجروبات، وموجودة على جروبات التليجرام والواتس. دي برضو هنستفيد منها بعد ما نخلص الكلام ده. اتفقنا ان انت هتخلص الموقع خلاص EMRCS، وبعدين هتخلص الموقع الباست تيست، وبعدين هتحل اسئله الامتحانات بتاعت السنين اللي فاتت اللي موجوده على الباست تيست. تبتدي بقى هتجيب حاجه اسمها شيت فوزيه. شيت فوزيه ده عباره عن تجميع من اسئله امتحانات، واللي هي لا غنى عنها في الامتحانات، بتيجي في الامتحانات تقريبا في كل دور. فانت لازم تجيب الشيت ده وتحله، بيبقى حوالي تقريبا 300 سؤال حاجه زي كده هتحلهم. وفي بس هو مشكلته انه في بعض الاجابات كده مش واضحه، وفي بعض الاجابات عليها بعض الخلافات، وفي بعض الاسئله مش واضحه ومش واضح الاختيارات بتاعتها. المهم لازم تحل الشيت ده، وهتحل امتحانات السنين اللي فاتت على قد ما تقدر، على قد ما تقدر هتجيبها. لكن هي مشكلتها ان هي زي ما قلت لك هتتعبك شويه ان انت تدور على الاجابات وتتاكد منها شويه، غير المواقع اللي الاجابات موجوده عليها. في بقى ناس زمايلنا ربنا يجزيهم كل خير، كانوا مجمعين الإجابات بتاعت الأسئلة اللي هي موجودة على المواقع، وموجودة من ضمن الماتيريالز اللي متبعترة في كل حتة دي. هتلاقيهم مجمعين الشروحات بتاعت بعض الأسئلة كده، وعاملينها بصورة سيستماتيك. يعني بدل ما كل سؤال تحتيه إجابة في حتة مختلفة، هم مجمعينها بطريقة منظمة. ممكن تستفيد من التجميعات دي والنوتس بتاعت الناس اللي عاملينها دي، ان انت تخليها جنبك كده تقراها، تبص فيها كده بصة سريعة، ما تحفظهاش، مجرد بس تبص فيها كده تممرايز بس المعلومات. دي برضو هتفيدك ان انت قبل كل ما يعني في كل شابتر انت بتحله تبص شويه على النوتس دي. ممكن تستفيد من الحاجات دي بالطريقه دي، وهحط لكم لينكات ليها ان شاء الله. طب انا محتاج وقت قد ايه بقى عشان يعني احضر؟ انت قلت لنا خلاص كل الحاجات اللي احنا محتاجينها. طيب الوقت من وجهة نظري انت محتاج 5 شهور. محتاج 5 شهور تحل فيهم في شهر ونص تحل فيه EMRCS، وشهر ونص او شهرين تحل فيه اسئلة الباست تيست. وبعد كده في الفترة الباقية هتبتدي بقى تحل أسئلة الامتحانات الباقية، مع أسئلة شيت فوزية، مع مراجعة للحاجات اللي انت حلتها قبل كده، مع قراية للنوتس اللي انت عملتها أو نوتس لناس تانية. انت الفترة دي ال5 شهور دول محتاج تذاكر كل يوم على الأقل 4 ساعات تحل فيهم أسئلة MCQ وتقرأ إجاباتها. فانت 5 شهور 4 ساعات يوميا تحل الأسئلة وتقرأ الإجابات. إن شاء الله لو مشيت على النظام ده وحليت وذاكرت زي ما أنا قلت لك كده، إن شاء الله بإذن الله هتعدي MRCS بارت A من أول مرة بدون أي تعب وبدون أي مجهود وبدون أي كورسات. هتلاقي نفسك يعني طريقة المذاكرة دي، وان انت بتحل اسئله MCQ وتقرا اجاباتها، هتلاقيها طريقه حلوه وسهله وممتعه، ما فيهاش يعني ستريس زي ايام الكليه ومذاكره ايام الكليه. لا بالعكس، هتلاقي المذاكره لذيذه وممتعه. بالطريقه دي ان شاء الله باذن الله تنجحوا باذن الله من اول مره، بدون اي كورسات ولا بدون اي مجهود زياده عن اللازم. تمنياتي لكم بالتوفيق، وان شاء الله باذن الله كل الناس تنجح وتحقق اللي هي تتمناه باذن الله. السلام عليكم.